صح انا حاسكم ماكمش حماسيين اليوم، علاه؟ Bien sûr, bien sûr، اطلع اطلع، انا لا تبقى. مشاهدينا الكرام، تحياتنا لكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. تحياتنا لكامل اللي يشوفوا فينا هذا الوقت، راه هيك 1:09، جينا بزاف retard، ودوك نقول لكم علاش درنا retard نهار اليوم. ولكن تحياتنا الكامل اللي شعل دوك سميرة تي في ويستنى في TMC، علاش لا؟ كان بزاف راهم يستناو فينا يشوفونا واللي exactement c'est le week-end en même temps، يعني حجوزوا معنا ان شاء الله une soirée كيما لازم الحال، سويعه و quelques minutes ان شاء الله فيها خير. اليوم l'invité تاعنا مشوش جدا يا جماعه، مشوش مشوش مشوش، وجد زاد جا retard. Pour une fois لقينا بنادم مشوش عليا. Exactement. هذا هو. انا كنت في الملعب. هذه هي. انا كنت في الملعب ونشكر الفريق الوطني وتصفيقه، ربحوا 3-2. تحياتنا تحياتنا. شوية اخو. جا من الملعب، donc on était obligé نستناوه شويه، donc دار retard تاع واحد 45 minutes وانا صح، حنا ثاني كنا في ستاد. Bien sûr, bien sûr، تحياتنا الكامل اللي راهم حاضرين هنايا. راك خويا. ب les tenues الواعرين. نقول لك الحقيقه، نعملها دائما يبداو هذا الوقت، مسحوها فيك برك اليوم، اقسم بالله مستناوك. اي ناس خليهم ونحصل فيهم وندير لهم شوية. الاستقلال طول ولا 10. 1:10 l'émission صحة سحوركم والله، بريزونتيو لهم طعام وانا نقصروا معاهم. يلا مشاهدينا الكرام، ما شفتوا شكون حضر معنا اليوم في tactique مع la clique، حضر معنا s'il vous plaît mesdames et messieurs مروان قروابيس. في حار عليك، تحياتنا، مرحبا بك، صحة رمضانك، صحة فطورك. يعطيك الصحه، شكرا، يعطيك الصحه، يعطيكم الصحة على العرض هذه. نشكر كل الفريق، ça me fait plaisir اللي نكون لابسين كاع l'équipe nationale. كاين واحد ما فهمش. ماشي ما فهمتش. Championnat. مولوديا ما خداش. مولوديا معليش، ماشي من حقه، من حقه. مولوديا شغل تزاير. ما تزاير. Ça me fait plaisir راني حاضر معاكم، mais j'ai l'habitude surtout غير كيما كنت tournage في شريعه، غير نكمل tournage نقعد نشوفكم. اه صح. انا ما نكذبش، انا ما نطيحش زعما. كاينه حاجه، كاينه حاجه، وشاف شفت des commentaires déjà جوكر نهار اللي جا درت commentaire جاب ربي في la page. اش قلت له؟ نسيت بصراحه، لي انا شفتو من بعد مور l'émission، dommage dommage. تحياتي. سؤال برك، سؤال، est-ce que كي جيت شفتنا خرجت من les abonnés تاع ايناس، كنت تشوف في ال live وما جيت عندنا؟ انا abonné عند ايناس، انا نشوف les stories تاعها مهبول. واش قلنا شريو تاع الوجه كاع نشريها ايناس، j'adore les crèmes. تحياتنا لك مروان، حجوز معنا شغل شوية كيما لازم الحال. اليوم حنقصروا مع مروان، نشوفوا مروان قروابي واش داير فيها في رمضان، en sachant على بالنا بلي جيت من الملعب وخفت شويه، خاسرين خاسرين. Les crocodiles كنا. لا لا، 1-0. اه oui oui oui، المباراة حنا صعيبة شوية. وكذلك اسمع، اليوم c'était le premier match تاع l'entraîneur جديد تاعنا. واسمو؟ بيتروفيتش. مليحه. C'est ça، بيتروفيتش. بيتكوفيتش. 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 بيتكو. بيترو. بيترو، بيتكوفيتش. ما تغلطش في اسمه، تعرفوا très très bien. Bien sûr، اللمسة الاسطورية اللي دارت حالها. اه نخمس معاه اليوم، طلب مني اسمح. اه. ما تقولش واحد نجوزو تاع كي خمس. لا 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 خلاص، جايز كي تجوز حاجة خلاص. ما سمعتش بها، pour te rassurer. Non، vidéo خاطر شافنا في la coupole كي لعبنا هكذا، لعبوا شغل شوية شنو؟ Tournoi de la presse. Tournoi de la presse. هذاك مروان يروح فرق. لا لا، لعبنا زعما هكذا مع مشهورين، مع les anciens joueurs، جاي يخمس معنا، انا رميت يدي. هبط للطفل الصغير. هبط عند الولد الصغير ويدي في السما هكذا، je tasse، وانا قلت بالك ما كاش كاميرا ونلقى كاع les chaînes National Geographic كاين تما. لقيت ولا مزيان. Heureusement, heureusement. لو كان في المواج هذيك كي ولا ما في المواج كوباو. وكان لقيت نقطع يدي نعيش بلا. Mais voilà، اليوم كي شافني عقلني، قال لي ترى اسمح لي. دار لك coucou، دار لك coucou بوخلفه، ما تباش تزيد عليها. علاش بوخلفه لبس تيشيرت تحت اللي قلت عليك برد؟ ولا برد؟ براد. الاحوال الجوية تاع بوخلفه وحدهم، كي يلبس sweat يقول لك سخان برد بالسيف. انا يا je fais pas confiance، على بالي بلي كنت منا الغدوه. صح، كان عنده الحق بوخلفه، قال نحيا البرد. Oui oui. كان عنده الحق. اليوم برك climatiseur مليح في البلاطو، يعني تحياتنا exact. Sinon نقولوا تحياتنا la clique اللي حضره معنا، بونو غاز، تحياتنا لك. السلام عليكم، صحة فطوركم. السلام عليكم، صحة فطوركم. شتيك ما تهضرش معايا، يهضر وحده. Démarra démarra. ايناس، تحياتنا لك. صحة فطوركم. سلام، صحة سحوركم. زايدة، صحة فطوركم. يلا نبداو l'émission تاعنا. Bien sûr نعاودو نذكركم بلي تقدروا في talk show تاعنا، اسمع مليح خويا، في talk show تاعنا تربحوا PS 5. اك لاعب اك لاعب. ماشي لا تاع القهوة ولا. صح وش. حافظ مهبول انت يا اخو. والله غير. وكان نقول لك انا malgré كاني خدام سيد نربح ماشينه تاع القهوه، والو والو. زهر كيما زهر. انا ربحت في واحد la chaîne واحدة اخرى calculatrice، والله العظيم. يلا يلا، باش نذكروا برك كيفاش تبارتيسيبيو معنا، ما عليكم غير تدخلوا يعني ديروا story مع la tactique، مع la clique تاع نهار اليوم، طاقيو فيها اربع اصحابكم #TMCDZ et bien sûr سميرة تي في، وان شاء الله اي تصور مع تلفزيون لاس خويا. واحد ويتحمتي ما فهمش، صور معاه طافية. اليوم تزاقات يا جماعه، والله تزاقات، ما يتشدش هذا الولد هذايا. يلا sinon la machine à café، عندكم السؤال تاع نهار اليوم واش يقول؟ يا درا يا درا يا درا، بعث لي سؤال. بعدا. لا اسم اول. talk show في سميرة تي في. هاو الفوق هاو الفوق. سبحان الله. سهله. اجابه في الصوره. واجابه في الصوره exactement. صعب. صعيب. صعب. اسمه live بزاف صعيب، هذوك طيح في الباك كارثه. كارثه كارثه. en tout cas حنا باش نعاونوا برك المشاهدين باش يكومونتيو et en même temps ومن بعد ان شاء الله bon العشيه في السحور ان شاء الله. مروان هو اللي دار tirage، هو اللي طلع وخرج على العين والراس. هذه برك ما ديرناش هذيك تاع وليد حومتك. انا نقول لك حاجه tellement متواضع capable نديرو انا ماشينا للدار تاع القهوه. هاي الهضره. ونشرب منها première قهوه، ça va premier talk show avec première قهوه. يلا هذا هو السؤال تاع نهار اليوم. sinon نبداو l'émission تاعنا تاع نهار اليوم وندوروا شويه لمروان، نروحوا نشوفوا مع رمضان. على بالنا باللي ما يغلبوش رمضان. لا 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 عنده واحد 3 ايام غلبوا. غلبوا. عندك 3 ايام يعني. بديتي. لا لا صح. ياك قالوا لنا في الكواليس ياك هضروا معنا. لا لا مروان غلبني مول الفطور. مروان يغلبوا رمضان في les stories، نحسوه بلي يزعف، نحسوه بلي يزعف. لا لا من ذاك ماشي تزعف des fois، des fois تزعف c'est vrai. صاغيب صاغيب. انا اليوم story فرسيت لهم دمعه. علاه؟ هكا غادني عمري وواحد قلت لهم انا نقول لهم كيما انا من ذاك غادني عمري وتتحمس وتتندم. c'est pas bien بالك c'est pas bien c'est pas bien jamais ننفعلوا وندخلوا المشاعر تاعنا في les réseaux sociaux. Exactement exactement. Sinon نسقسيك ثاني على طاطا واش راهي؟ يما très bien très bien. على بالي بلي يما دوكا كانت تسنى في l'émission ما رقدتش. يما jamais جيت في la télé وما رقدتش. Oui مروان راني نتبع كاع les séries تاعي رقدتهم ما شاء الله. Les plus belles رقده تاع يما c'est كي نكون لعب انا في la télé. Exactement exactement. تشوف فيها شغل somnifère ترتاح كي تشوفك. انا تكون رقده نحييها ما هذيك رقده. تحياتنا غدوه تشوفها في يوتيوب ولا على شي. ثاني عادل جارتهم هذيك اللي مالفه دير معاهم معاكم. طاطا فوزيه. طاطا فوزيه هذيك كي تلاقى بها سلم عليها بزاف بزاف. هذاك شنو كاش نهار. ايوا وخذ رايي ياك انا نجيني وليد الدار. مرحبا نجيبها معايا ولا غير مرحبا. هايله هايله. نجيب لكم طاطا فوزيه لهنا تموت تفهم beaucoup de choses. صح اسمح لي معليش نجيبوا طاطا فوزيه. شكون نحيو من البلاطو باش نحطوا طاطا فوزيه؟ ما نقدرش نحبهم كاع هذوما. اي بصح لازم نحيوها. خلاص خليها تريح شويه في بلاصتي. خلينا طاطا سميره تجي في بلاصتك و ça y est. يلا sinon نروحوا نبوزيو quelques questions. جاز معنا des jokers، جاز معنا سمير par exemple زنقا. مروان كان من la génération باش نقولوا la génération تاع les podcasteurs ثاني اللي بدا في les podcasts. MGDZ. يا حسره حي عليا حي. مروان يقتلوني بالضحك récemment عاود شفتهم تاع MGDZ هذوك MGDZ. Si j'étais تاع الجزائري في رمضان مقلق. J'étais le seul اللي ندير بودكاست فيه 13 دقيقه court métrage. ما نعرفش هذاك وشنو كنت نحط كاميرا وقعد غير نهضر حتى نكون حتى تطفى كي تطفى نحطها في انترنت. يعيطوا لي les anciens زعما كيما انس يزقوا عليا واش دير يا خو. انا جاتني هضره قيس 12 دقيقه نهضر 12 دقيقه هذه هي ماشي ما نعرفش ماشي عجبك les podcasts يخلصوا غير ديك الساعه نكون نحط في كاميرا ما نعرفش خليهم كنت ما نعرفش. Même دوكا مازال شغل في المونتاج ناقص في المونتاج. لا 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 ماشي ناقص في المونتاج. انا نموت على نصور بتليفون كي يكون معمر ب la sauce تخرج الضباب. نشوف ايفون 14. اسمعي انا ماشي تمسخر، انا الجواز كاع في الكاميرا وانا السلام عليكم. Qualité عيانه زعما Qualité شغل كلمه anglais ضباب. صح. MGDZ من les podcasts l'animation كاين بالك bon على بالنا بلي الناس يعرفوا ثاني. رحت l'animation كنت في la radio اذاعه exactement. بعد الاول اللي كانت فيه جيل فام كي فتحت la radio قبل les podcasts. Non لو كان نقول لك تمثيل قبلهم كاع وبونو غاز على بالو يا تمثيل قبلهم كاع. ابعث لي شو تصويره، ابعث لي تصويره يا يما. وحدك وحدك. اول passage s'il vous plaît mesdames et messieurs تاع مروان كروافي. دراما ياك ولا غير مع حميد المصنع. مع حميد. غالبا تشي شويه. صبري شوفيني ومن بعد ساعه. انا كنت وزن 15 كيلوغرام يعني فقر كبير فقر كبير. شحال كان في عمرك هنايا؟ J'avais pas d'âge. انا كان في عمري 17 تقريبا 18 سنه. علاش درت البونو غاز؟ علاش كنت بونو غاز؟ Parce que مالا هاد le casting c'était بونو غاز اللي داني ندير casting وكنت صغير حبيبي. بونو غاز بونو غاز شيخ ما عملتونيش. بونو غاز normalement في عمره واحد 130 exact. انا بونو غاز انا صاحبي بكري وكان على بالو بونو غاز بلي انا انسان كنت نعشق التمثيل et tout j'aimais bien ال théâtre ملي كنت صغير. رحت ال tournage هذا c'était عمر تريباش. عمر تريباش عمر تريباش اللي نحييه بالمناسبه. قبلوني ولعبت مع الاستاذ رماس الله يرحمه. الله يرحمه لعبت وليدو. و c'était la première fois. La première fois one shot. Est-ce que من تما زعما One shot ما باليش est-ce que هو اللي valide ما باليش هذا اللي لعبت ولا كان اللي كيدير l'essentiel ما قاليش كاع عاود. شحال من séquence لعب؟ شي بلاص وحده Trois caméras. لا كاميرا الاولى deuxième troisième قال لي روح خلاص حكايتك هذه على prise يا ونطير. انا قلت خلاص انا حنا نتفليكس اللي كيداني. تسمى لعبت في حلقة واحدة. 35000. مليحة. مهبول. شحال خلصت sérieusement؟ شحال شحال c'était un peu يا ربي كانوا يمدونا 70000 maximum. C'est pas vrai. كنت صغير oui. 70000 خلاص. 2007. 2007 70000. هذاك الوقت كنت ماشي زاهده حر. 2007 تقرا في CEM. راك الله. باش تشوف كان دخلت التمثيل. كنت في التمثيل صح. ومن بعد منايا نسينا عقل الحوايج هذو وشريتهم. يا les pâtes يا عيسى فاصيلي les pâtes. كان يحفف لي تنحوس les pâtes والكوبا. même الكوبا اللي كان هذاك الوقت la mode تاعها يعيطوا له التهاب شعراوي ماشي كوبا ولا c'était شعر وخلاص. لا غالبه ودني مازالها صغيرة. صح. نخرجوا منها مروان، نخرجوا directement نروحوا بعد la radio، بعد les podcasts. Les podcasts la radio. Les podcasts ولا radio c'était le même. كيف la radio كي دخلت شكون كان تما؟ بونوغاز. بونوغاز manager officiel. لا زهر هو كان animateur معاه فريدة ايت قاسي صباح ربي. و vu que هو يجيب بزاف retard حوزوه. ماشي يحوزوه. ما كان معاكم في l'équipe. نعم سيدي تجي ال morning تبدا من 7 ل 10 هو يجي على 10 ونص. ما فهمتش انايا. صح موح. صح. من بعد هو كان هو في جيل بلاج، كان مع محسن بوزردير. كانوا يبعثوا لي بميكرو في البحر ونبدا نمشي. خاطر درت تاع البحر ميكرو. لا كنت ندير émission تاع البحر parce que هذاك الوقت les animateurs كانوا في العام وفي الصيف vu que الناس تروحوا congé ومنا يسيو جدد. انا سيوني في جيل بلاج. انا معليش حق ربي interview مع واحد زعما تال حبيت نبان، حبيت نبينهم بلي حايب نخدم. واحد درت معاه interview وين ما يلحق لي لهنا. دخلت قلت له احكي لنا واش راك تحس داخل الماء. صح شوف انا نعرف مروان à l'époque هذه كانت عنده واحد la volonté، واحد اللي حاب بزاف la volonté. لا بصح والله يا خو غير c'est rare دوكا وين تسيب واحد عنده la volonté هذيك حاب هذه الحاجة سما خدم عليها، ماشي زعما قال راك فاهمني. كان un rêve بالك مروان هذاك الوقت. كمل بك un point déjà حاجة démarra MG DZ ما قاش قروابي jamais قلت. صح c'est vrai. كان قادر يديماري باسبابه الله يرحمه. بالمناسبة بارك الله فيك. النقطة هذه نقدر نحكي فيها قوس. كاين ناس من ذاك يجوا لي في commentaire يقول لك بالك هذا باسم بابا ولا شوف. لازم الناس تعرف بلي انا كي دخلت للفن بابا كان مات déjà. خاطر انا الشيخ بابا مات en 2006 وانا انسان عمري ما عشت مع بابا الله يرحمه. ما كانش لي هذه الفرصة كيما الناس اللي عندها بالك. moi j'ai pas vécu avec mon père. Mon père الله يرحمه كانوا ظروف عائلية راح عشت وحدي. وكذلك انا كنت promis مع la maman عشت مع يما ربي يطول في عمرها. وكنت promis ليما انه نحن ننجح. قلت لها يما انا ننجح. عباك des situations عشناهم tellement صعاب que promis ليما قلت لها شوفي ما تيأس، ما كيما يقول لك ne perds pas espoir. انا حننجح باذن الله اذا حب ربي سبحانه. وعمري ما حنقول بلي اسمي قروابي. و j'ai jamais dit que je m'appelais قروابي. حتى وين بديت نسيني les contrats قراو قروابي نسكت. Après كنت نمد nom de famille تاعي ما كنت نقول اولداش مروان باش الناس تجوجيني على واش نعرف. C'est bien ça oui. Après كي بروفيت ماشي فرضت نفسي زعما شوية هكذاك في هذيك l'époque. ومن بعد قلت لهم voilà الناس عرفت بلي بابا. وانا ثاني اتشرف انه j'ai jamais utilisé اسم قروابي. Et bien au contraire y a eu des moments في حياتي وين كي عرفوا بلي انا وليد الحاج الله يرحمه حبوا خاطر vu كان مات الله يرحمه حبوا تما كي يكاسيوني يقول لك اللي انت في راسك انت وليد. J'ai eu beaucoup de difficultés alors j'ai jamais donné le nom de mon père. Exactement. ذاك العام نقول اولداش مروان. Après voilà دوكا مروان الحمد لله. قول لي مروان c'est quoi le travail اللي درتو اللي vraiment t'a propulsé؟ بيبيشو بيبيشو. شوفي j'ai كما نقول لك الحمد لله دوكا كي تشوفي ملي بديت حتى هذيك التصويره حتى اليوم حاجة اللي تبدلت انه زدت بواحد 30 كيلو الحمد لله. هذيك période كنت كان لي خطره في حياتي نحوت. Non دوكا وين تغلطي عليه؟ انا مشيت requin غير كيما. Non le travail c'est بيبيشو بيبيشا. يعني الحمد لله واش درت c'était bien et tout mais بيبيشو بيبيشا c'était هذيك ترتقت الحالة. هذيك اللي من بعد خرجت نتايا من l'animation اللي بديت فيها ومن بعد رحت l'animation في الاذاعة. يعني c'était très très belle expérience تعلمت منها بزاف. بس علاش ما كملتش فيها؟ Parce que تنحقرت في الاذاعة. لا خلينا الاذاعة على بالنا الحكاية l'histoire نعرفوها ومن بعد موراها لا تحب تهضر مرحبا. راني معاك مروان Normal زايدة. انا كاع محقور. قول والله انا وقفوا بين ثلاثة ضحايا. لا نديروا تحية اسمع انا شوية très grand fan de la radio وكاع le staff de la radio نحييهم. الاذاعة خطيرة الناس اللي من ذاك كاين ناس خدموا في الاذاعة كاين des gens اللي غير يشوفك طالع ça lui faisait pas plaisir. انا ثاني الاذاعة وحوزوني. انا لا انا صرات لي وين حنا ما تحاوزناش حنا انا تحاوزت. لا انا وصلت نشفى وصلت 20 اوت واحد العام 2013 2014. لقيت حوايجي كاع برا، قلت لهم او قالوا لك روح. والله العظيم، ومع كل الاحترام اللي كانوا يخدموا معايا كاع نحبهم، غير واحد يا خويا ما نحبكش. معليش، تحياتي. ما نقدرش. خلينا باسامي، خلينا باسامي. Alors حنا l'émission تاعنا فاش عجبتني هذيك، لا parce que علاش؟ parce que في l'émission تاعنا والله نحبوا نقصروا، نحبوا نضحكوا، ولكن ما on clash، on clash. Non, je clash jamais. Mais après علاش من داك نمد ce genre d'exemple؟ Parce que كنت capable je baisse les bras في هذيك la période هذيك، ça m'a permis نزيد نخدم اكثر ون prouver اكثر والحمد لله. ما كاينش واحد ما تنحقرش في المشوار تاعو. انا fan تاع حقره. كاع. صح، خليني باش ما نهربوش، parce que بعد موراها عاودت وليت l'animation في دارنا، donc اللي كانت une émission هذاك الوقت pour les jeunes، يعني اللي كانوا يتبعوا c'était واو، DZ Joker نتايا c'était un nouveau monde، حاجة جديده. بصح من بعد من تما عاودت وليت l'humour وخليت l'animation، علاش؟ التنشيط، شوف التنشيط كما يقول لك c'est ساكنني في الدم، j'aime bien l'animation، انا ما نكذبش عليك، mais je prenais plus plaisir à jouer. انا نحب نلعب ادوار، surtout في l'humour، je suis un très grand fan. ديرها ثاني في مواقع التواصل الاجتماعي. Oui, non، بالك بلي انا يلعب télécommande، يلعب دور. لعب دور تاع بصله، معليش، حبه بصل عندي سكتش تاع ال buzz، حبه بصل زعما تهضر، زعما راني ندور مع الكيوي غاليه. كي تاع البصل. والله oui، non، انا انسان نعشق التمثيل، يعني j'aime ça. C'est bien, tu t'en sors. دراما c'est non، ماشي j'aime pas ولا oui mais بدا بالدراما. انا لعبنا دراما قبل ما تخرج دراما تاع 2007. انا بديتهم ب les crises ومنا. Non، drame كيما يقول لك، انا ماذا بيا نهار اللي ندخل في دراما نهار يكون عمل اللي نكون حاب نلعب فيه، mais ماشي نلعب دراما غير باش زعما غير نديروا كاميرا نبكي ومن بعد يقولوا والله غير قروابي مليح في الدراما، مع العلم انه دراما ماهوش غير بكا. بصح فاش مليحة كيما بونو غاز نلقاوه منا ومنا صاحبي. بونو غاز واعر. بونو غاز، شوف بونو غاز قديم عليا، وبونو غاز تجوز et je suis très، انا انسان صاحبي ونفتخر، نحبك، انا نقول لك قدام الجزائر. بصح كاين واحد يحب اكثر منهم كاع. ابو خلفه. بو خلفه حبيبي. بو خلفه. عبالك بلي plusieurs numéros جبد اسمك. شوفي، بو خلفه c'est اخ انا pour moi. بصح c'est quoi l'histoire اسمها اخ؟ Est-ce que عشرة ولا اخ؟ لا لا، مالك واش le commerce واش عندها مع بو خلفه؟ عشرة ولا بو خلفه عاودتوا في les podcasts تاعكم اللي كنتوا ديروا. بو خلفه شوفي هكذا passage، قلت لهم هذاك النهار كنت راقد، عيطوا لي 3 تاع الصباح، دوك تجي دير معنا séquence. والله العظيم حبط. نعم. كان حيهضر يا جماعه، كان حيهضر بو خلفه، نحترمه. انا فاش parce que نشفالو منين بدا. Très très bien. و même des trucs privés اللي ما نقدروش نهضروا. Des trucs privés، وثاني بو خلفه حنا ما كانت عندنا حتى طوموبيل، كان بو خلفه برك هذاك الوقت عنده سيارة متواضعة جدا. نذكروها. معليش. الماروتي تاع بو خلفه ما حاب كي ثمن chargeur تاعها. والله شوف، نروحوا بها vacances. نروحوا بها vacances، نروحوا بها للصحراء، وين تحبي نروحوا بها. بصح اقسم بالله كانت ما تروحش الطوموبيله تاع les jouets، جبدها اللور تروح وحدها. شوف، واحد النهار نحكي لكم هديه، واحد النهار كنا رايحين بعيد انا هو وسهيله معلم، tellement l'impro اللي عنده هو وسهيله معلم داروا une émission de radio وحدهم، والان رانا في التاريخ تاع البحر، تشوف هذيك l'émission اللي معنا محزوقي عمر، زعما واحد ما كان معنا parce que واحد قتلنا في الطريق هكا على هذه، وسيد كلا الفول وشرب غازوز، فول وغازوز plus هزه تاع دودانا. تاع ماروتي، تاع ماروتي. عباك ماروتي كي تلعب دودانا الخطوط الجويه، رحنا تسمى البجايه vol ماشي. Donc c'est pour ça. خصنا pas hôtesse de l'air في هذيك. Il a eu des difficultés باش بدا، باش بصح كي جاتو الفرصه. Mais لا، علاش جبت هاد القصه؟ Parce que بو خلفه حنا كي كنا ما ن existi وش كاع، ما عندنا لا طوموبيل، ما عندنا والو، هو كان بالامكانيات البسيطة اللي كانت عنده، وهو اللي كان عنده شوية مدخول يشري لنا، والله يشري لنا، يوكلنا انا وسهيله et on n'oubliera jamais ça. وعلاش قعدنا نتحبوا تاع الصح؟ Parce que حنا تعرفنا في وقت الشده. عطيوني تصفيقه حارة لبو خلفه. صفقوا لي انا بو خلفه. لا غير نقول لهم، انتم راكم على بالكم، كاين ناس ما على بالهمش، انا عرفتو مروان ما عرفتوش بيبيش، وعرفتها بسوسو ما عرفتهاش بيبيش. اقسم بالله ما كان، c'est vrai. نقول لكم حاجه، je pense que الجيل تاع بوخالفه و surtout تاع مروان c'est le gold تاع مواقع التواصل الاجتماعي اللي jamais يتكرروا. وانا je suis fidèle، انا je suis fidèle. تحبي la vérité؟ شوفي، كاين انستينا la première génération، وكنا، شوفي، كنا avant de tourner، والله العظيم اولا نخمو direct على العائلة الجزائرية اللي حتشوف، وحنا هذاك الوقت، اعوذ بالله ما نحبش نقول بزاف، حنا كانوا الناس يشوفونا في سيبر. الناس تخبي 5000 بالخميس يروح يشوف فيديو تاعنا حتخرج هكذا. شغل كنا نحرصوا surtout جيل ذهبي تاع هذاك tellement كنا نحشموا، ما نقدروش نديروا مدام تلعب معنا، كنا نحشموا زعما والله. كنت دائما انا déguisé ونلعبوا. اليوم راني مرت شمسو، غدوه راني خت انس. بودكاست درتو شغل بكري. درنا العجاب. انا الحرمة تاعي الحرمة جالست مرة وزعما هذاك لعبنا فيها زعما قعدنا 4 jours مخبيين زعما جالس بنت حومه. صح معليش نزيد نقول لكم حاجة، بصح parmi كاع l'équipe هذيك مروان c'est le seul اللي قعد يعني tendance في les réseaux. لا مروان دوك كامل يدير تيك توك exactement وتغلط تخرج application دوك ندخل فيها. انا ايناس، انا باش نقول لك انا جميع applications نقدر نكون فيها نكون معاهم، لكن نعرف كيفاش ندخل فيها. هذه هي كيما تيك توك ça reste فيه ناس bien، فيه محتوى ça reste une application كيما انستغرام. كيما عباك تيك توك فيه واحد العفسة يقدر يشهر n'importe qui n'importe quel moment. oui تقدر تكون قاعد تلقى روحك مشهور. est-ce que ما خفتش بالك يولي un danger l'image اللي خدمتها مروان ça fait des années؟ وجه الخروف معروف زعما débranchiوها. صح والله. تليفون déplacé. هادو عياو، هادو عياو. واقيلا avocate اليوم. لا ايناس مروان. ايناس واش قال؟ avocat تاع مروان لو كان تعرف واش قلت له مقبل تفهم beaucoup de choses نقولها له. بالك خلاص. jamais jamais. تيك توك ما خفتش non، كيما يقول لك كي يكونوا انت عندك مبادئ. درت انستغرام ما تخافش تيك توك. oui voilà، بارك الله فيك. تاع انستغرام il est plus خير خير. تيك توك il est plus dangereux. exactement. لكن لا كي يكونوا عندك، اسمح لي بوخلفه، كي يكونوا عندك مبادئ des principes وعلى بالك واش دخلت دير وعلى بالك شكون هو يشوف فيك، كي تكون عندك هذه المسؤولية je pense que ما عندكش واش تخاف. انا باش نقول لك vrai، قلتها لك هذاك النهار première fois درت live تيك توك، على بالك اسمع اسمع live jours هو live بوخلفه. ليك والله مازال ما بنتش، كنت نريقلي في التليفون وانا ما عرفتش بلي راني live. premier commentaire بس كاع ما بنتش، premier commentaire يا البهلول، انت تاني جيت تطلب واش درت؟ قال لي الدنيا هذه باقي نحرق ولا نهرب. مازال ما بنتش، كتب لي premier commentaire يا البهلول انت تاني جيت تطلب. après على بالك لو كان non non. عملتها تيك توك. بالعقل ليك. اسمح لنا، هذا قالوا لك في اللوريات راهي خلوط. كيما قال لك على les commentaires، بالك لو كان زعما ثاني نقول واحد ال message qui est très important، لو كان كنت متبع لنا les commentaires تاع الصح، لو كان jamais ما نافونسي في حياتي، نقعد هكذاك مصفر، نبدا الدخان، نشرب قهوة ونريح في الحيط. صح c'est vrai. لا من شوف انا كاين des commentaires constructifs، كاين ناس يجوا يعطوك كيما يقول لك تعليق سلبي اللي vraiment تحس بلي يحب يعاونك، وكاين اللي يحب يجرحك غيره. كاين اللي ما يعرفكش ما با يدخل لك. alors انا شخصيا على بالي واش عندي بيني وبين ربي سبحانه، داير كيما يقول لك l'entourage تاعي مليح معاهم. الحمد لله. m'avancer واللي يحب يهضر. ça serait bête que واحد يتجرح ب un commentaire اللي بنادم يكتبو في 10 secondes وبعد هو يفك روحو منك وينساك وانت تقعد تسوفري بهذاك c'est une maladie، y a des gens اللي sont malades، هذه c'est une maladie. فهمتني التعليقات. ما على باليش هذه commentairiste تمرض شغل يحكموك les commentaires. Non, c'est maladie. bah oui، بصح par exemple بونوغاز علاش ما في déjà انستغرام تاعو privé خويا؟ بونوغاز هذاك à l'ancienne à l'ancienne. بونوغاز مازال يخرج يدخل فيسبوك في la liste خضر هكذا. انستغرام تاعك privé. بونوغاز يخرج لي خضر برك. غير personnage public. لا لا. علاش؟ انا ما بديتش، انا بالك حاجة اخرى، ما بديتش في les réseaux وما مانيش نشوف روحي مربوط ب les réseaux. بالك انا نشوفو beaucoup moyen communication مع صحابي ما هكذا. بونوغاز العياد هذاك يبعث لك دعاء. هذاك ميسنجر، هذاك فايبر، راك غلط في l'application. non mais جاب ربي واتساب كيما بدلوا في واتساب. ولا غير في واتساب خلعني خرجني بونوغاز. même كي اسمه درتو majuscule بونوغاز الغاز مع c'est un choix، c'est un choix. c'est un choix، c'est un choix bien sûr. كل واحد يدير انا في côté هذا. يضحك والله غير تقولنا واش ضحكك وحدك، واش ضحك؟ قول لي دوك واش ضحكك. باين قلت لك فاندو. ما سمعتهاش والله، انا قلت فان ما فقتلاش. دار فان. كي قلت بونو غاز فيه الغاز. عجبني بوخلفه يسمعها وحده الداخل يضحك وحده. شاركنا بوخلفه. بوخلفه اليوم ما باينش علاش، بصح شغل حشمان. لا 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 لا، باش تكون عنده la parole l'invité وليكم كاع voilà. سبحان الله. normal هذاك تخليها. اسمعني، خايف من عيسى نطيحوا في chevauchement، راك تعرف. لا لا بصح c'est ce qui est bien عندكم، c'est qu'il y a pas beaucoup de chevauchement. راني نشوف راك تجيب بصح في رياتهم يعيطوا. اباك انا اكو تهضروا كاع لهنايا دوك نسمعكم كاع، على بالي وقتاش يكون c'est bien، c'est bien. لا لا c'est bien وثاني. قريب يولي ما يوجعكش. Ça prouve aussi que même هو الله يبارك عليه il a pris de l'expérience في l'animation et tout، فهمتيني؟ انا باك l'animation الاولانية تاعي كاع ما هضروا، كاع سكتوا، واو واو واو، بعد يباتوا في commentaires. c'est pas évident de gérer six personnes يهضروا en même temps. ولا شحال من واحد. شكروك شوية. شفتوني على بالك شفتوني. والله direct علاش غير هو يشكر فينا، حنا نقولوا له حاجة. En tout cas والله merci beaucoup et c'est toujours un plaisir. باش نقول ثاني كيما ديزا جوكر كيما مروان، c'est la première fois جوز معايا invité خويا. c'est la première fois. c'est la première. عندك شوف جميع événement. فيه دراهم نلقاه animateur. ما شوفي غير يقولوا لي قريب طحت، غير يقولوا له بلاك خالص زعما l'événement يبدا على 8 تاع الليل، 4 تاع العشية راه بالميكرو يسمع هكذا هكذا يلحق premier invité يبدا. مرحبا بكم اليوم في حفلة تاع شركة. ونزيد لك حاجة مروان، في les émissions في la radio في la télé دائما يجي en retard، mais les événements il est toujours ponctuel. انا 4 تاع العشية اليوم يخلصوا ملاح. يخلصوا ملاح. صح كاينه حاجة ولا للامانة فقط، يعني les associations الجمعيات الخيرية و les clubs scientifiques ما les étudiants نخدم لهم باطل. تعرف بك رجله هذه حاجة نديرها الى يومنا هذا. نشهد هيا نروح انا خلاص c'est bon. دخل الهام يا جماعة، دخل الهام parce que normalement نبداو اليوم sujet شوية المنتخب الوطني الجزائري ما هضرناش كاع عليه، ما هضرنا والو، ولكن تهدر c'est bon. لا اي جاية الهام معليش. مور الهام تهضرنا شوية، تحكي لنا واحد الحكاية برك خفيفة ظريفة عندها علاقة مع انا ولا المنتخب الوطني. عندي كلمة يعني حبيت نقول لك حاجة خفيفة. اليوم في 16 واحد العبسه ضحكتني، انه غير زعما غير ماركة ولا الاخرين يبداو يغنيو بالماضي. شوفوا l'équipe دوكا لازم ايغاليزيو، نعاودوا يسكتوا بيتكوفيتش غير يماركيو الاخرين بالماضي بالماضي بالماضي. شوفوا l'équipe c'est vrai حنا بالماضي ما نساوش خيرو، ما نساوش واش دار مع فريق الوطني ومنا. بصح جماعة تسمى بالماضي راح، ماشي زعما دوك نغنيو هكا يخرج لنا caméra cachée كنت هنايا. Voilà, il faut passer à autre chose. مش il faut passer à autre chose, il faut دوكا respecter ton entraîneur qui est en place. الله فيك، il faut accepter l'équipe nationale كيما راهي. لازم تحمسوا لو كان ديروا له هكا من بعد. يا problème سيد ما نغنوا ما يفهمش. بيتروفيتش واش راح يفهم يرحم بابا؟ عنده traducteur. مشاهدينا الكرام يلا نبعثوا الهام تدخل البلاطو، ابعث. s'il vous plaît. والكرسي الواعر طلع الواعر، طلع بيدروج خو يا خدية سبحان الله. لا مانيش bien جبت شوية صح. معليش نوري لك انا لو كان راني في لاصة قد من في الطول بالك تشوف بالك. السلام عليكم، تحياتي. فريق الوطني تاع كرة السلة هو فريق اللي يعجبني. هذه كاع انت روحي différence بزاف زيد عليها برك. هذه كيما تاع الحفاف هذيك اللي حطها لك. Donc صحة فطوركم كامل انتم مشاهدي قناة سميرة اللي تبعوا برنامج TMC. صحة فطوركم la clique، صحة فطورك وصحة سحورك مروان، parce que هضرت على السحور سبقتو ومرحبا بك معنا دار دارك. الفريق الوطني rose بالكحل direct. Exactement. هذه تاع ميسي، l'équipe تاع ميسي. كاينه حاجة مروان، حنا البنات كي نلبسوا فات ما نحوسوش نفهموا واش رانا نلبسوا، المهم جينا شابه. هذه هي زعما ما يهمكش est-ce que راني لابسه. لو كان الجزائر جاو يلعبوا بهاد couleur imagine هيا passer هذا تاع les gardiens، تاع les gardiens تاع جول. Oui يقدر يصرى اي حاجة هنا. Donc الله يبارك الله يبارك. شوية يدخل arbitre. Donc voilà الواحد يكون واجد لكلش. Donc vu que رانا نحكيو على vu que ما راكمش تحكيو على le sujet تاع اليوم، vu que ما راكمش تحكيو على le sujet تاع اليوم اللي هو ال football et tout. انا في la rubrique تاعي قالوا لي حيحكوا على هذا ال sujet mais ما فهمتش. غاتري من هيك هكذا كان قالت لنا نعاودوا l'émission من الاول خرجي دوك ريغليو. Voilà donc حبيت نحكي على اعمال بالك اللي elle a marqué الوقت ديالها وكانت عندها علاقة بال football ولا voilà بال football en général. Donc كي نقول لكم كابتن ماجد. كابتن ماجد انا نعرفو صح. انا زعما كي تعرفي انت حاجة انا ملاح. لا مروان parce que ما تعرفوا ايناس الاعمال كي نقول لك ما نعرف. لا ايناس قلنا الاعمال، ايناس خاطيها. كابتن ماجد ماشي كابتن ماجد تعرف ماشي تاع الجزائر، ماشي تاع الجزائر. كابتن ماجد تاع مصر. هاولي Japon. كابتن ماجد انت كزير كي تشوف ال niveau تفهم بلي niveau شوية. لا لا انا نعرف هذاك اللي يدير coup de ciseaux يطول في السما. Voilà donc نحكيو على كابتن ماجد. Donc كيما قلنا كامل باللي c'est japonais واللي هذا japonais خاه يكونوا من بعيد. Donc يحكي على توباسا اورورا. Voilà donc اللي هو بطل كان حاب toujours يكون number 1 في ال football. والقصه تقول لك انه اللاعب plutôt القصة ما كان فيها خيال parce que déjà كي نشوف و c'était في les premiers ديكوفريتها كبيرة بالك. Voilà donc c'était كيفاش ما كانوش يلعبوا foot كانوا يتخيلوا. Non en fait فيها خيال، نهضروا côté montage côté tout. دوك نوصلوا la fin طلعه يدير coup de ciseaux ويتفكر كاع فاميلتو خطره tellement طلع في اختار ضرب واحد كاج ربح justement 4 حلقات شاف فاميلتو تفكر روحو. خالتي كانت رايحة العمرة شافته مجيد اهبط يا مجيد. سمحي لنا، كملي كملي. معليش، والفت، c'est bon. donc c'était parmi les premiers، نقولوا الاعمال الاولى تاع المانغا و les animes اللي c'était في الثمانينات. وكي داروا النسخة العربية c'était الكابتن ماجد، donc سماوه على لاعب سعودي اللي اسمه ماجد عبد الله، وكان حقق هذا الانيمي ولا نقولوا المانغا كان حقق نجاح كبير، وحتى موراها داروا un jeu vidéo عليه vu que حقق هذاك النجاح. donc ماريكان bien sûr كي يشوفوا الحاجة بدات تنجح داروا direct un jeu vidéo، oui، اللي يحكي على نفس الحكاية ولا على le même personnage. jeu vidéo ده ما ah oui، c'était voilà، c'était كابتن ماجد en jeu vidéo، voilà. وكاينه حاجة ثاني انه لا تما تقول لك بالك موراها خرجوا jeu، انا ما نعرفوش. كي خرج، voilà، كي خرج ودار هذاك le succès كامل داروا un jeu vidéo اللي يحكي على ال personnage. وحاجه واحدة اخرى، كيما كاين زهيدة كنتي تحكي لنا الصباح على واحد النظريه، donc شفنا بلي دوكا ولاو يديروا نظريات على les ميكي، يقول لك باللي علاش هذاك le ميكي il est fait comme ça ولا يدير هكا et tout. علاش ماروكو coupe carrée على par exemple. donc قال لك بلي كابتن ماجد au fait c'est واحد دار accident تقطعوا رجليه، وهذا كامل c'est un rêve، voilà. donc انا ما لحقتش الحلقة الاخيره، mais قال لك في الحلقة الاخرى. voilà، oui، les séries اللي خلاص هكا. كيما غير كيما هاد la théorie، بصح c'est pas، on sait pas si c'est كيما المحقق كونان، ماشي صغير، كبير. voilà. كاين بزاف. exactement. معلومه، هو dessin، هو ميكي à la base، حنا نديسينيو في حياته. صح، ال problème c'est que يحلوا، صح، يحلوا des vidéos هكذا ويحلوا des dessins animés. يعطيوك نظريات، oui. وكيما كاين الكابتن ماجد eh ben داروا الكابتن رابح. رابح هذاك وليد حومه. صح، علاش رابح؟ c'est vrai، علاش رابح؟ رابح تاع الجزائر، رابح ماجر. رابح ماجر. عطونا تصفيق على culture générale. donc الكابتن رابح c'est كيف كيف، هو c'est un anime japonais aussi، وكي داروا النسخة العربية هذا oui. رابح دوك يبان اسمه رابح. voilà، donc كي داروا النسخة بعتهم لهم في تيك توك. يسمعوا علاش، يسمعوا علاش. كي داروا النسخة العربية ils ont choisi يكون اسمه رابح تكريما لرابح ماجر، كونه اول لاعب حقق كاس الابطال الاوروبيه. وماركا talonnade في la finale، هذا رابح ماجر. voilà، donc خيروا الاسم تاع رابح ماجر تكريما ليه. هذه المعلومة malheureusement يعطيك الصحة كي جبتيها لنا، والله ما كان على بالي. هو est-ce que على بالو؟ ما قالولوش مسيو رابح ماجر c'était toi في الميكي. voilà، bravo. c'était الكابتن رابح، voilà. وكاين un autre film تاني، c'est هنا نروحوا للصين دوكا، ماشي في اليابان. donc un كيف كيف الصين واليابان. en fait هذا حكايته فات واسمه شاولين فوتبول. ليك بالون فيه النار. ولي كيفاش نحاه؟ وليك وين حكمته؟ oui، هذا c'est شاولين فوتبول. هذه شغل الوالد يطيب فيه البالون، طيباته البالون ودوكا ديريه في الكوشة. شاولين soccer، oui. هذه c'est بين les arts martiaux. هذا fait voilà، خرج en 2001. c'était le but تاعو c'est كيف كيف même حنا نقدروا نديروا حاجة تاع football، نقدروا نديروا un hommage ثاني des joueurs et tout. mais كاينه حاجه، هما كي خرج الفيلم قالوا في la catégorie تاع les films c'était un film تاع sport، donc رياضي، mais ومن بعد d'après les critiques اللي تاني لحقوا مور الفيلم et tout رجعوه رياضي كوميدي. donc على واش صاري هنايا، donc الناس قالت لك احترموا عقولنا. كوميدي. بصح في ميكي كي تشوف des trucs pareils، OK، بصح في ال réel تشوف عباد طالعين هكذا. bizarre. oui، bizarre. وفي هذا le film en fait مزجوا بين ال football والكونغ فو. donc c'était un mix. oui، كي خرج انا كنت صغير. والبطل des effets، on dirait science-fiction. voilà، oui، استعملوا فيهم la science-fiction، و justement المنتج والمخرج والبطل c'était la même personne، donc ال producteur، réalisateur، oui، c'était ستيفن شو اسمه. كيما هذا تشوف les fans اللي عندهم. هاوليك هاوليك. هاوليك، voilà، هو لعب. صح، هو لعب. يبان. كلش. يعطيك الصحة الى merci beaucoup. merci، merci. لكم. المعلومة تاع رابح. كيف كيف، انا ثاني jamais سمعت. الهام. bah merci، oui. كي تروحي واش ديري؟ نلونسي jingle. la pub. donc la pub، voilà. donc معليش عادل، معليش. donc مشاهدينا اللي راكم تبعوا فينا، ما تزابيوش، ما تروحوش بعيد، مازلنا هنايا ومازال كاين une partie تاع les jeux اللي تحبوها والفتوها بزاف. نخرجوا فاصل ونواصل. يلا. مليحة نديرو بها وما نفرحوا شوية يا جماعه. oui. même le match amical ولا normal، مليحة مليحه. يلا عاود لكم ثم مشاهدينا الكرام، واش بيك مروان؟ لا لا، tournoi ماشي match amical، c'est un tournoi. tournoi. tournoi amical. tournoi amical، لا normal ما عندنا حاجة هكذا. 3 de l'équipe nationale، en tout cas bravo l'équipe nationale، bravo les joueurs جدد اللي راهم ثاني راهم يبينوا روحهم في ال terrain. ان شاء الله تكون une aventure مليحة لهم. ولكن مشاهدينا الكرام، راح نروحوا دوكا directement، عندنا des quiz اللي عندهم علاقة بال sport، ça va؟ gardينا sport في l'émission يا جماعه، وانتم اللي تقدروا اللي راكم تشوفوا فينا. في الكوزينة هما في يربحونا. بصح شوف شكون يكون face عليك نبيلة. حبيبي راهي مليحة في sport ليندا. ça serait grave الا ما ربحتش. تاكلين عليك. انا هنا، انا هنا. انا هنا. قولها قولها. صح، نعاودوا نذكروا برك المشاهدين انه راسي. عربي ونعرف كل شيء، ça y est حبسي التم. على الزهوانيه، انا فهمت les paroles تاع الغنيه. عجبتك جا. انا ندبر، انت ما فهمتيش مازال وشنو. اغنية الزمني، انا ندبر راسي بعقلي ونفهم كل شيء، c'est bon. OK، يلا نعاودوا نذكركم، كما كنتوا تشوفوا فينا تقدروا تربحوا معنا PS5 وتربحوا معنا machine à café. PS5 سهله، ديروا story مع تلفزيون تاعكم ماشي طافية، تكون شاعله، تشوفوا في TMC DZ et bien sûr bien sûr la chaîne سميرة TV. سميرة TV. ماشي يدير لك مع وصيلة جيوغرافي ولا كذا. يا درا شكون سبع لداخل، زعما شكون سبع فينا هكذا؟ هنا كيما رانا. بوخالفه، بوخالفه. لا لا، بولوغات، بولوغات عنده تسبيعات. عنده الهبه، الهبه. بوخالفه حنش حنش بو. والله تلقوه في تيك توك، كاين حنش existé. Oui، existé كلش في تيك توك. يلا خليني نكمل برك les conditions عليكم، غير طاقيو ربع اصحابكم، طاقيو سميرة TV plus et hashtag TMC DZ وتبعتوها هكذايا باش نروبيريوكم. Sinon la machine à café تربحوها اليوم تاع جيوم، عليكم غير تريبونديو على السؤال ساهل ماهل: ما هو اسم ال talk show الاول اللي ندار في سميرة TV؟ هذه البارح كنت لابسه sweat انايا. اه OK. البارح البارح البارح. البارح. لازم يكون في la publication. L'émission هي اللي رانا فيها هذه. صباح الخير يا لطيف. كاينه حاجة parce que راني نشوف من بعد l'émission اللي راهي تجوز live دوكا في la page. يكومونتيو عند مروان زعما. Voilà، راهم يكومونتيو في ال live alors que لازم في la publication باش تقدروا تربحوا. Exactement. هنا تدخل تاع منشطه يعني. لازم. C'est pas du jeu. ايه، ديور واعر خويا زويجه. يلا نروحوا directement لل quiz تاعنا نهار اليوم، نبداو ب quiz 100% foot. عندنا فوتو، اي والله هذه تحبوا تسكسيو مروان دوك شوية نبوزيو les questions تاعكم. ما عندي شوية les questions يا درا هذا كحلة في les questions، هاني نقول لك يلا. ما تصوتيهمش، ماشي هذيك اللي تتعاود بزاف ما تبوزيهاليش. لا لا، نبوزيها لك. اللي تعاودوا ما يتبوزاو. يلا سهله، شوفوا équipe contre équipe، دراري contre البنات. بصح وشنو عندكم؟ زعما نبوزي une question هنايا، يريبونديو صحيحه ولا خاطئه، يتيليمينا عندهم la question. OK؟ عندكم trois questions، trois questions. اقسم بالله غير كنت نشوف في التليفون وما تبعتش معاك وسامحني. معليش، تبعي تبعي، سهله. هذه مكاتب. و normal. يلا ابدا. يلا، سؤال الاول من عندهم، هما يريبونديو، هما يديروا كلش صح. من هو هداف المنتخب الجزائري؟ اسلام سليماني. سليماني. هامليك هامليك. خلاص، حنا قبل ما يخرجوا قلنا. لا لا لا، question piège. علاه؟ راح. روح، دقيقة دقيقه، piège عندك، انا ماشي piège. De tous les temps هو الاول. اسلام سليماني خويا. شحال ماركا؟ ماركا 44 واقيلا. لا لا. 44 واقيلا. واقيلا 44 ولا 43 ولا 45. 40. 40. 40. لا يبارك. 40 هدف اسلام سليماني حبيبي، c'est une bonne réponse. على الصون تاع bonne. سهلة هذه. عجبتك شيخ؟ ها صح. سؤال ثاني عند البنات، ما هو من هو اللاعب الاكثر مشاركة مع المنتخب الجزائري؟ Est-ce que الخضر بلومي، رياض محرز، رابح ماجر؟ مادام تريبوندي هاي. مليحة هذه. ليندا. خلايا شوية. سهلة هذه. روحي بيني هذه، انا عرفت، على بالي شوي. شوف قصاوني من المسابقة، راني مقصية من المسابقة. ما داروش لي كاع على بالك. واش هاد قلة الأدب اللي صار؟ شوف في ال live، شوف في ال live الاخرى. لا لا، مانيش. عندهم droit يوتيليزيو ال live، عندك droit. معليش، انا porte-parole تاعكم، انتوما خمونا نجاوبك، c'est bon، روحوا. العام الجاي. عندي الجواب خويا العزيز. دقيقة مع الاغنية، دقيقة غير نكوبي ريبوندي. زيد دخلي جوجل تشوفي. كذا ماجر. Voilà. محرز. محرز. بلومي. قلت لك مع الاول. بلومي. حيث ولا غير parce que لازمني نختار شاوش، كنت حنقول الاخضر بلومي بالزهر. لعب 100 مباراة، لعب 100 مباراة الاخضر، exactement اخضر بلومي، donc 1-0. يلا سؤال ثالث لكم دراري: ما هي النتيجة الأكبر اللي فاز بها المنتخب الوطني الجزائري في التاريخ ديالو؟ 10-3، 12-1 ولا 15-1؟ هذه واعرة. هذه ما نكذبش عليك انا، هذه par contre ابو خلفه هاي انت شوية تشفى لهم هاي. شحال الاسلام؟ مليحة، ما تقولش على بالي، على بالي. 10 10، مش كيف فاتوا 10 10. 10-3، هاك شو تاع كرة القدم هذو. كرة القدم. 10 c'est quelque chose déjà. ما باليش شحال. 10. 10. 10-3، 10-3 et c'est 12. يا اخو معليش تقول لي كنت شكون لعب وسط كان فارغ. شحال زعما؟ انا je pense 12-1. Eh ben الاجابة هي 15-1 اللي كان ضد جنوب اليمن في عام 1973 في ليبيا. جنوب اليمن. شريكي دقيقه، اسمح لي، اسمهم جنوب اليمن، شغل اليمن du sud. Exactement. راك sûr جاو للملعب؟ في كانوا في الملعب، كانوا داخل. 1973 في ليبيا. لا، 73 même les joueurs اللي يلعبوا فيها ما شافوش على ال score. يلا سمع، عندنا 1.0. OK، يلا سؤال رابع: من هو اللاعب الذي سجل اول هدف في تاريخ المنتخب الوطني الجزائري في مرمى بلغاريا يوم 6 يناير 1963 بالجزائر العاصمه؟ هادي لازم جوكر ويا ربي دوكا. انا نقول الاخرى. شكون؟ انا نقول هذه الثالثه، راشد مخلوف. غادا شوفي شكون. 2. عبد العزيز بن تيفور، عبد الغني زيتوني، ولا رشيد مخلوفي؟ جاني هذا. نعطيك نجاوبوا حنا. صديق. نقدروا نتصلوا بصديق. عندكم live. جاوبوا. مانيش دايرة live. Sûr. ما انا ما أدري. جاوبوا خلاص. نقدر شكون؟ نبدل. شكون؟ مخلوفي. مخلوفي. C'est ce que j'ai dit moi tout à l'heure. خلاص، تقولوا انتم. انا اقول مخلوفي جاب لي ربي صغير على 63، non؟ لا لا، لعب ولا l'équipe تاع ماشي مخلوفي اللي يجري، لا لا. ماشي. خلوفي لعب l'équipe تاع فالا. اه. بن تيفور، حنا بن الله تيفور. اعلم بنتي. راشي مخلوفي، oui. ما با ni هذا ni هذا. انا نقول عبد الغني. Donc زيتوني. زيتوني اللي هو اللي ماركا في المرمى. زيتوني هذا. Elle avait raison، ندير لها le point. علاش ما ديريش confiance في الاجابه؟ Parce que j'ai hésité ومن بعد كي قالوا خذي لي لها هاد تبعتهم، ما نزيدش نتبعهم. السلام عليكم. 1-0 toujours، حنا فايده. 1-0. يلا سؤال خامس لكم والاخير: من هم افضل هدافين الجزائر في كاس الامم افريقيا؟ آه، سهلة هذه. دقيقه، اسكتي اسكتي. رابح ماجر واسلام سليماني، الاخضر بلومي ورياض محرز، ولا جمال مناد وعبد المؤمن جابو؟ رابح ماجر واسلام. شي بلومي ورياض. انا لا لا، انا نقول رابح ماجر واسلام سليماني. Question réponse. Coupe d'Afrique. كيما انا. Numéro 1. رابح ماجر. صح، عجبني. لا لا، خلفه يعرفوا. لا، لا، réponse. تقولوا؟ انا نقول محرز وبلومي. انا نقول محرز وبلومي. لا تمسخش. Oui. اضرب، شوف ماجر، شوف. حنا. ها ما في حتى واحد، وقيلا واحد ما ماركا. مناد. هيا. هيا. ها يا خو. عايز تمشي. ماتلو دي جي، ماتلو دي جي، ها يا خو. والجواب هو بلومي ومحرز. قول والله. والله. Bah oui. شحال ماركا هو؟ هما مكوالين. عندك بلي كنت sûr من روحي 100%. Même انا. انا j'ai fait le lien محرز Coupe d'Afrique باش علاه. Eh ben راك غلط وكان عنده الحق، ديروا فيه confiance. خويا العزيز. صارمني شويه. Insistez insistez. 1.0. انا كنت sûr من روحي. ولا رابح ماجر. وكان يعاودنا السؤال، عاود نجاوب. اسمعوا اسمعوا برك مليح، عليه 2 points la réponse. لا، هذه علاش هما 2 points؟ هذه يعطولو شويه. ماشي انايا هكذا خويا، دائما la dernière نخلي نعطي لها هذه. La dernière. ماشي من اليوم، ماشي من اليوم. La dernière منو؟ ها؟ La dernière منو؟ ماشي هكذا. لا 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 لا، نزيد البنات. كم مرة تأهلت الجزائر لنهائي كأس العالم؟ سهله. سهلة بزاف. 4، 3، 5. استناي. سهلة يا اخو، لا، سهلة بزاف. دوك نزيد لكم واحدة من عندي عليها تلعبوا فيها. سهلة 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 بزاف. كان يكسروش. العام الجاي يا اخو نجاوب انا. صح، la réponse. قالوا 3 fois. اه، ما نعملهاش كي نخرج. Quatre fois. لا لا، قالوا 3 fois يا اخو. مازال، لا لا، ما قلنا والو، c'est pas vrai محمد. دقيقة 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 دقيقة، مازال مازال مازال، اعطوني la réponse. قالوا 3 fois. 4 fois، ناخذ 4 fois. ما شفيتش على quatrième. 4 fois la bonne réponse، est-ce que 4 fois؟ ايه هي. انا 86، 86، Voilà. 2010، 2014 exactement. رانا 2-1، ولكن نزيد لكم سؤال ولا معليش تبعونا على ريجي، نزيدوا سؤال اللي من بعد وهذا نمدوا فيه خمسة les points. هيا، c'est bon. هذه بصح اصبر دقيقة، طلع يدك طلع يدك. سهله. طلعت يدها طلعت يدها طلعت يدها طلعت يدها. يا خو قلنا ليكم، قلنا ليكم. ليكم. لا لا. لا. ليكم. قال لك باش نتقلوا انا بالو. خلاص معليش، بصحتكم la victoire، هذا ما كان يا خو. خلاص. معليش. عندنا les questions تاع مروان راه. معليش معليش، تبعوني، نقدروا نزيدوك la question اللي موراها، نقدروا؟ صح، دقيقة ما تبعتوها s'il vous plaît mesdames et messieurs. يرفد يدو داك. اللي يرفد يدو الاولاني. على سهلة. هذاك هو. C'est bon. ابعث لي سؤال: في اي نادي لعب ماجر؟ ها مازال. لا لا، والله غير انا. الفار الفار الفار. انا. الفار الفار. ايناس بيوتي. C'est bon، في دي بورتو خويا، ما دي بورتو. دقيقة. اينما سجل هناك هدف بالعقد. شكون؟ حنايا. مروان. فتي انا قبل ما تبدا l'émission. هذه. مروان. حق الله غير. مروان مروان. ماجر. يديتو خفيفة مروان. رابح ماجر اللي نحياه ودايرين له statue تاعو في الدخلة تاع الملعب تاع بورتو، وسجل في النهائي ال gardien شكون كان؟ شوماخر بال talon، عطيت كاع حياته. شوف واش دار contre الباير هكذا. But et passe décisive. حبيبي eh ben 6 les points، 1. ورابح ماجر، وبالمناسبة راجل اختك رابح ماجر، راجع راجل خلفي رابح ماجر. الله يبارك. عملاق اللي لازم نعرفوا قيمته. Bah oui. لا لا، لازم نقولها. قد جينا واحد الوقت وين ولينا نهضروا normal، ماجر يقعد ماجر. يقعد اسم. ما تعرفش بالون يقول لك ما يقعد اسم اللي يدخل في كلاعب. هذا ما كان، هذه هي. يلا عندنا اما رابحين دراري 1-0 صح. Le deuxième jeu très facile، ساهل ماهل، toujours foot. رانا مريحين كاع في tribune، انا كاع مريحين في tribune صح. Imaginez كل واحد انا قاعدين كاع كيف كيف، وحنا نمدو لكم des mots. نبداو بمروان، نمدو لكم des mots، créer une discussion، دخل فيه ال mot هذا، ومن بعد le mot اللي من بعد تدخل انت بونوغاز، اللي من بعد تدخل نتايا مور بو خلفه ايناس، مور بو خلفه تروحي انت directe، ومن بعد ليندا زاهده. سلمي الوالو واش كانوا. راكم معاكم في tribune، donc راكم تهضروا على sujet واحد. انا نقصروا. لازم نقعدوا في ال même sujet. دبر راسك انت تكري sujet اللي عندك، n'importe quel sujet، كباب كارانتيطا او دجاج اللي يبيع كوجاك. لازم. رانا في ستاد، رانا في ستاد، رانا في ستاد. ابعث لي الكلمة الاولى، ابعث. يلا مروان. اسمع جمال خو عمر تعرفوا هذاك بلي حرك في فلوكا. راح في فلوكا، راح في فلوكا. مروان واش دخلني في جمال دوك انا؟ يا خو دوك يجي الكلمة الاخرى تشوف. ابعث لي الكلمة الاخرى، rapide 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 rapide. يلا. سيلا بلوطا جمال، سيلا بلوطا جمال. Bon joueur. فهمت كيفاش حرق انايا؟ فهمت كيفاش الواحد راح يجيب فيها تبسي لوبيا ماشي خير. C'est vrai، واحد في ستاد، في ستاد. لوبيا في stade، bien sûr، باش supporter bien. انا زيد لها داخل حبه فرماجه. سهلة. عطي لي حجره نروح نضرب بها. العرف في الملاعب، العرف في الملاعب. اعطيني حجره تاع تيمم متوضا. علاش يا ضرب ليندا؟ يا جماعة يا جماعه، لا للعنف، لا للعنف. عندك ال droit ضربي بها بو خلفه، demander لوبيا داخل الستاد، صح هذه normal. يلا. باش les supporters كي يوقفوا كي تاكل لوبيا يقعدوا. يلا زايدة، on enchaîne. سي لوبيا فرماجه تغطى بالكوفيرطا ونحكي لك. تاع كوفيرطا بدا طلعت. زيد كوفيرطا. سمعي، وبعدها في الليل هكذايا surtout automatiquement كليت لوبيا باش تروح لهذيك البلاصة تحوس على البليغة. في الظلمة. في الظلمة وتبدا تمشي ما تعرفش الطريق. ومن بعد تغلط تلقى روحك في الصاله. ماشي انت. ما قدرتش نخليها في قلبي، ما قدرتش. راحت لك الصاله. صح جمال وين كان يا اخو؟ كان في الصاله ولا وين كان؟ ما فهمتش. كان في الصاله. عرفتو عرفتو في الصاله. يلا تخلطوا دوك الواحد يضربكم بالباله ولا قوي يغني فوق الفا قوي ريمي. روح يلا في جمال، ما نساوش جمال يا اخو الحرك. معليش انتو كتهضر لي على اللوبيا، انا حبيتك تهبط تروح تجيب لي بطا ياورت بو خلفه. Donc tout de suite. احنا في رمضان premier jour نطيبوا بطاطا فري. خرجت كاع من ال sujet، خرجت كاع. Oui c'est vrai. عباك وشي مع بطاطا تلبسي لها تقشير. كيفاش زعما بطاطا فري باش تجيب لينا تلبس لها تقشيره زعما ديرها وقت تاكل. اوه. سمحوا لي سمحوا لي. حاجة انا ويلي كنا في ال jeu صح، عندنا في l'histoire وما خرجت. لا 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 ولا غير ما صح رميتونا هكذا. دوك نفهمكم. جمال حرق وتبحر عيط شوية للحق. صح باش نتفاهموا اللي لعبوا ال jeu وقاسوها هاد الزوج خويا. صفوا علينا صفوا. ايناس وزادوا له فرماج وزادوا له. ايناس تعطيها كلمة تزيدها، زيد لي حبه فرماج، زيد لي حبه ياهو شغل. والاخرى قالت البلوكه عطيها لي في الملعب ونتيريها مزية حبسها المخرج. عندك واش كنتي حديري بهذيك البلوكه؟ لا بالي. يقولوا لي انتوما واش تقولوا حجره، يعطيني حجره. عندنا حبيب تفاحة madame، par exemple la pierre de chez un ami c'est une pomme. يلا يعطيكم الصحة l'équipe. يلا نروحوا لل troisième هما. لا بكل روح رياضية. اسمح لي بو خلفه ما تستاهلوش. لا شوف كاين ليندا زاهده. زاهده اسمع قالت له تبسي لوبيا بعد كوفيرطا تاع les experts تاع اللوبيا هذه. على بالك Non j'imagine la discussion. على بالك الحرارة داخل. هيا نروحوا لل troisième jeu rapidement. خلاص مروان. نعتذر مشاهدينا الكرام على هذه المواضيع يعني الغازية في نص الليالي، donc قريب السحور ردوا بالكم على روحتكم. يلا نروحوا directement لل troisième jeu سهل. Troisième. علاش ما حبيتش نكبر في التلفزيون؟ انا مازال ندير هكذا في التلفزيون. يلا نروحوا troisième jeu. القاو les sept erreurs، تعرفوهم les sept erreurs؟ صح. انا في بالي. صح عندكم بالك كيف تحمسي قلنا لينا عندكم erreur. لا عندكم erreur ب erreur وحده d'accord. بصح تشوفوا في l'écran معناتها لازم تزوميو مليح. يلا ابعث لي l'image الاولى s'il vous plaît. صح، ابداو بك، ابدا بالاول. انا ايه بصح بيناتنا كي بعثوها لي وشفت les réponses والله العظيم غير واعرين واعرين واعرين. عباك لازم هنا انا لقيتها. اصبر، نبدا بوخالفه، يبدا. كاين سبعه، اعطيني بوخالفه، اعطيني. انا نعطيك وحده. بن ناصر كاين من اللور mollet، ماشي mollet، tibia ماهوش يبان. بارك الله فيك بن ناصر، راه كاين وراه tibia ماهوش يبان تاع بالليلي. بارك الله فيك بالليلي. حبيبي حبيبي، مليح في tibia خويا، مليح في tibia. هذه وحده. وحده، c'est bon c'est bon هما. استنى انا اصبر. شلاغه ميت نوري، لا لا. استنى، c'est compliqué. سهلين. سهلين كاع سهلين، وين راهم سهلين؟ vrai واعرين، vrai واعرين. استنى. اب اب اب. وحده. bon يا خو، عندكم 10 secondes. c'est identique. ماشي identique، كاين سبعه. شوف صباعتي، نشوف ال niveau. هذاك انا دخلت même داخل ودنهم ماني نشوف. بالك راهم يشوفوا عندكم في les lives. مليحة اسلام، عندنا اسلام خويا un cadreur extraordinaire خويا. اسلام واعر واعر. اللي يسلك المحاين خو. يسلك المحاين. المحاين اسلام. يلا 10 9 8 7 6 5 4. انا عندي عفسه. عندي. بالك تزيد تعاود. روحي activez. شوف الفوق كاع كاين علم تاع فلسطين. صحيتي صحيتي. قدامنا كاين عفسه حمراء، منا ما كاينش. صحيتي صحيتي صحيتي، bravo bravo bravo. هيا دوكا منا عندنا بوخالفه، ضرب direct. واش عطيتنا؟ لا لا لا. او في ال mollet، او في ال mollet. واش ابو داوي؟ لا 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 لا. دري la réponse. والله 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 والله، شوف تامنوني، la marque تاع تريكو تاع اللي تسمى المايو تاع نقول لك تاع واسمو هذاك. ماشي العين هذه jamais. تحياتنا. هذا انا بعثوا لي، شوفوا باش ما نطولوش بزاف، بعثوا لي l'image هذيك الواعره الاخرانية هذيك تاع وحده برك، ما بيش عندكم ابعثوا لي parce que مدونا les réponses ça y est. عطيوني وين هو الخلل اللي عنده يجبد. هنا خلل. هنا كاين خلل. هذا ماشي هو، هذا ماشي هو. مخالفة مخالفه، لعبت معاهم وما قلت لناش مخالفه. انا هذاك. في براسنا. يا خ على بوخالفه. ما ربحنا. بوخالفه. ربحنا. ربحنا هكذا. انت رابح ça y est اليوم، مادام مروان معانا انت رابح. بوخالفه نقول لك حاجه، لو كان غير صح لعبت معاهم يعني يبان فاميلتهم ليك. وتحية كبيرة لهذا الفريق. bah oui bah oui bah oui. مهبول. شوف مجمع فريق الجزائر، المنتخب الوطني الجزائري ماركا ولا يا خو بلوم، شوف بلومي ما جالكش مقعدين قسما بالله تكون adversaire. شوف زيد نقول لك شكون، زيد نقول لك شكون اللي راه في بلاصتي. لا لا. عطينا بوخالفه. اللي بلاصتي normalement مرزقان. مرزقان. مرزقان normalement، مرزقان. تحياتنا لكم. باين الوقفة تاعو. شريكي والله العظيم. شوف انا ما عشت في هذاك الوقت وانا يحكوا لي منها équipe هذه كانت تخوف. كنت تلعب contre هم ما تسمحهمش يهضروا en français في terrain، ouais vas-y tu passes la balle، هذا داخل يكسرك. ونزيد لك حاجه. اسمع، هذا يلعب على الاعلام، هذا كيربحوا دونهم تلفزيون. Frigidaire و télévision. تلفزيون تلفزيون خلاص. مروان باش تعرف باللي اسمع، les milliards les milliards. مروان باباها c'était un ancien joueur. على بالي على بالي حر. لا غير عباك داروا لهم tirage au sort على التلفزيون فريجيدير باش تفهموا. terrain كلا دوكا des centaines de milliards ويهضروا français oh vas-y tu passes pas voilà. Voilà. وما دام يهضروش مع ال public زعما يجوزوا علينا عينيهم في الارض. حسب روحهم des en tout cas en tout cas. حنا on est نحب الفريق، انا نحب الفريق الوطني تاعي. l'équipe نحبوا الاعلام حنا. وكي يشوفوا حاجة معوجة تغيظنا. bah oui، هذه هي هذه يا خو من حقنا. يلا يعطيكم الصحة انتم كان مشاهدينا قعدتوا معنا ولعبتوا معنا. نروحوا directement دوكا les commentaires. زيد خرجي من عندك les commentaires. نبداو OK. قال لك كيفاش تسمان وتشير مروان rapidement تمتم. Hyper actif. مروان صافي. لا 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 لا، ولا غنشيان انايا زعما كيفاش نشيان ونسمان، c'est des programmes تاع sport. زعما لو كان زعما دوكا نعول زعما على شهر نحي 8 كيلو، mais vraiment نعول لا ويكون عندي un objectif، زعما عندي un tournage ولا حاجه. C'est un régime اولا alimentaire، c'est l'alimentation. شرب حاجب. مع المحاجب هذوك يحبسوا. صحيح. انا grand fan تاع المحاجب. كثر الماء sans pitié و voilà. ونقص الماكلة. Mais نونطريني limite deux fois par jour، صباح وعشيه. ولو كان ما كانش ممثل جاب ربي ولا comédien ولا كان حيكون grand joueur. كرة قدم. Oui oui. يلا زايد شو ما عندك؟ قال لك علاش ما تعاودوش ترجعوا لنا بيبيش وبيبيشا؟ خويا c'est le projet اللي لازم نرجعوا en force parce que صح فيه الضحك. Les saisons كامل ناجحين. بيبيشو بيبيشا c'est un projet اللي لازم يولي ان شاء الله يا ربي. على كل حال à chaque fois نهضر مع سهيلة ولا نهضر مع la production اللي كنا نخدموا معاهم، à chaque fois كيروحوا يخدم يبروبوزيوها للناس، toujours يدومونديو à chaque fois يديروا un sondage pardon، العودة يحوسوا على بيبيشو بيبيشا. اي صافي تقدر. تما بعدا وليدكم كبار وبعدا شغل حكاية نقدروا نديروا وليدنا كبر كيما نقدروا نديروا عبدا ولينا انا وياها وليدنا ما باليش ولينا انا وسهيله اخويا وليدنا بدلناه saison saison. صح شعرو crêpé اختار شعرو lisse. صح. علاش ما راكش تبان بزاف في دار الفشوش سماطه بلا بيك؟ يا خويا مانيش نبان في دار الفشوش parce que المخرج حب هكذا، هو قال لك ماشي دوكا le scénario. OK. قال لك الحلو هذا هو الدور تاعو، ما على باليش ما باليش. بصح نشوفوا بلي نقص من العام اللي فات نقص بزاف، العام راني figurant intelligent. باش نقولوا باللي الحلو ولا مروان كان هو سبب نجاح، ماشي سبب نجاح، ما نقولوش سبب النجاح، سبب رئيسي. mais oui زعما saison 1 كنت acteur، كنت principal نقدروا نقولوا. saison 2 شغل ما على باليش المخرج il a une autre vision، حنا نحترموا la vision تاعو على كل حال. est-ce que بصح اثرت فيك؟ oui بزاف. est-ce que لا اثرت فيا deux stories تقول له لا ماشي اثرت فيا، لا اثرت فيا دقيقة، اثرت فيا من باب انه نحب بزاف ال projet تاعي ولحلو نحبه بزاف. المخرج شاف une autre vision، انا je suis obligé de respecter واش يدير réalisateur. C'est vrai que des fois نرياجي تغيظني عمري parce que نحب الحلو بزاف، ما نكذبش عليك. ماشي غير الحلو، نشوفوك في الخدمة تاعك تغير عليهم. oui غير على oui. J'aime beaucoup ce que je fais، وعندنا مسؤولية الشعب. انا نحب كي نشوفوا يضحك منا، كي شفت انا الناس تحوس على الحلو وانا ثاني تحوست على روحي شوية. Mais bon المخرج قال لك هكذا، on a appliqué كيما قال، ان شاء الله نقدروا نعجبوا ال public كيما رانا، وهذا ما كان. OK. لو كان تبان في moins de 50 دير في بالك بلي عندك ton public بزاف بزاف ناجح في هذا. C'est pas que تبان بزاف ولا ماشي بزاف، ال problème c'est est-ce que عندك le rôle il est pas mis en valeur، c'est ça، le rôle il est pas mis en valeur. Oui sinon dernière question ليندا باش خلاص الوقت. صاي امي سقسي وقال لك est-ce que عندك صوت شباب في الشعبي كيما باباك الله يرحمه؟ والو ما كاينش صوت كاع، والو والو. Même pas بحه بحه عندي نغني في الانستغرام. لا نغني في الدروج. درنا test نعطيك بحه، عندي robotique من عند ربي بيدي. شوفي هذه c'est شغل معزة يتسوحب. لا صح نقول لك حاجة pardon بو خلفه، بالك ما ديتش la voix من عند باباك الله يرحمه، mais الناس اللي ما على بالهاش الحاج الله يرحمه كان ثاني comédien. Oui كان il était dans بزاف اللي ما على بالهمش. نقول لك حاجة، انا شخصيا في العائلة كل واحد فينا ورث حاجة فنية. انا عندي ما تحب تلعب بيانو، عندي اختي، عندي خويا اللي dessiner، عندي خويا واحد اخر يغني، عندي خويا يكتب. انا j'étais comédien ملي كنت صغير. شوفي ملي كنت صغير famille artistique، المسرحيات الاخر depuis j'étais jeune c'était mon rêve، واليوم راني نعيش في le rêve تاعي. ماشي باش نجاملو، mais يقدر ينجح في كاع les domaines، ينجح في l'humour، ينجح في les réseaux، ينجح في الوسمو، parce qu'il a de l'esprit، عنده عفسه، عنده هذاك le truc qui attire les gens. القبول تاع الناس ماشي كاع الناس عندهم هذا هو. C'est quoi القبول تاع الناس؟ C'est quoi؟ C'est d'être positif، d'être positif et de montrer aussi la positivité. Parce que malheureusement في الجزائر ولينا نستبنوا بزاف la négativité، ونحبوا نهضروا غير عليها، غير négatif. واسمع والشكاوي ماشي غير الشكاوي، on est négatif. زعما commentaire الاول يجي négatif كاين عباد يتبعوه برك. Oui c'est ça، et ça c'est dommage parce que normalement on est algériens، زعما عندنا فهمتني، هذا يحب هذا et tout. وانت عندك une bonne communication ثاني، عندك la tchatche شغل تهضر. الحمد لله. لا دوكا تبانت في l'émission يا جماعة، بانت بلي يهضر بزاف و ça fait plaisir. يزيد يخدم معنا حبيبي الله يحفظك. Oui نجي قبل نجي خطره واحدة اخرى. يا خلاص تاع ايناس، ايناس يقولوا هكا في اللي يضل يقولوا. انا ايناس شحال من خطره يكتبوا لها les commentaires ديروها بمرة والله العظيم. دوكا يعطيك الصحة. ثاني يبعثوها لي minimum une fois par jour. اسمع ايناس c'est يعني c'est une boule d'énergie فهمتني. دوكا ايناس راك تشوفها هنايا hyperactive et tout، بالك ما كانتش موالفه بزاف التنشيط، elle est entre limite شغل l'énergie تاعها c'est avec le temps bien sûr tu vas encadrer et tout منا يخرج منك العجب ان شاء الله يا ربي. نتمنى هذاك. لازم لها شنو؟ لازم لها la patience. لازم لها la patience، وثاني il faut dire aussi que nul n'est parfait. اسمع nul n'est parfait. Exactement. واش préfère انا بنادم كيما ايناس spontanée ويهضر لي في قلبه direct، ولا كل واحد يروح هكذا وهكذا. يلا بوخالفه كان عندك ما حبيت تقول rapide خلاص الوقت. حايب نقولوا لمروان حنا كي قالنا حنا نحبوا ماذا بينا غير عفايس positifs، هاك ولا remarqué تاك شفت quelques numéros اللي دازو، حنا ما نهضروا في الناس، ما فهمتني، نحكوا. والله غير كاين حاجة قلقتني انا y a des trucs que j'aime pas par contre والله، و je respecte tous les plateaux، كاع les plateaux ربي يعاونهم. انا ما نحبش هذوك يا خويا اللي تلقاه ما خدمش في العام، ما خدمش في رمضان ولا يروح البلاطو يبدا يكريتيكي. هضرنا عليها. لا لا، on a déjà شوف les productions راهم ناقصين، ما عيطولكش ça veut pas dire créer. déjà niveau تاع niveau qu'on le dit partout، niveau راه هابط، même y compris حنا مانيش نهضر زعما مع الناس، ما تزيدوناش، ارواحوا تقفونا، علمونا، قالكوا غالطين قريونا، معليش، ماشي من رمضان نقعدوا نقنطوا بهذه الحكايات يعني. ولاو les plateaux هذوما اكثر من les programmes. Exactement. كاع يتشابوا كاع la critique. هضره واحده. مروان يديفلوبوا يبانوا ب la critique malheureusement. كاين des comédiens، اسمح لي على بالي بلي الوقت، كاين des comédiens qu'on respecte beaucoup، تشوفوا يقابح الناس gratuitement، ça te fait mal. Exactement. وتنوتينا رانا ملاح حنا l'émission. يا اخو شوف donc ما كاش ال politique والفضائح والهضره الزايده، واحد يقول الحمد لله. Donc ما كاش هذيك زعما فيديو قال زعما زهيدة تتكلم على فلانه وزعما كاع يهضروا عليها. الحمد لله. Non mais c'est un exemple par exemple. Oui شوف حنا ما نتفتحوا غير بعضنا وحنا. يلا مروان اروح معايا اخويا، ديرنا tirage برك rapidement، انا حبت ال maximum. كاين plus de صوره باش يفهموا بالله، كاين plus de 37000 commentaires. هادو كاع ماشينا تاع قهوة ولا كاع ماشينا قهوه، كاع ماشينا قهوة. راني نبان بلي مانيش نكذب. شد التليفون، طلع هبط طلع دبر راسك. شوف ها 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 انا ها دخلت لك في message تاع الدار، دخلت في message تاع الدار قالت جيب لنا الحليب. لا تقدر تطلع ثاني، تقدر تطلع. ها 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 hop حبست، هاي لك ارواح. شكون tactique مع la clique نسرين نانو 332، هاي لك نسرين. اصبر ندخلوا هكذايا tactique ماشي abonné normal normal compte ديالي هذايا والله العظيم. خات مرتو واعرة. C'est bon هذه واش ربحت؟ C'est bon هذه هي ماشي كافي، ماشينا تاع القهوة هكذاك ما عندها حاجة. ربي يخليك، ربي يحفظك. Merci beaucoup مروان، يعطيك الصحة. بلا كلمة اخيرة لمن تسلم؟ كلمة اخيرة نحبوا dédicace يا خويا. الكلمة الاخيرة نقول شكرا لكم كاع، très bonne équipe، très bonne ambiance، très كيما يقول لك في رمضان لازم هكذا حاجة خفيفة وقصيره. صحة رمضان كل المشاهدين، ان شاء الله نكونوا عجبناكم. même اذا ما عجبناكمش ماشي علاش نهضر على الحصة، نهضر على واش قدمت في رمضان كاعمال مليحة. اصبروا علينا واللي كتبها ربي مرحبا بها. نحبكم والسلام عليكم. الحصة جازت هكذا، الحصة جازت هكذا ديرها. لا الحصة لا خلاص هكذا demi-tour ضربنا هكذا. قلت لكم l'esprit زعما حابينك تكمل. حابة ندير عليكم الشعر هنايا. طيب بلا ايناس نقدر نكسر هذا الكاس، بلا شباح نقدر نضرب بالناح، وبلا زاهده حر الوقت يبان مر، وبلا محمصاجي نقدر نكسر ال potager، وبلا بونوغاز نقدر نطرطق الغاز، وبلا بوخالفه روحي ما فهمتش مختلفة روحي تكون تلفة. Voilà حتى لحومتي بالحفة، ولي نحيت صباطي ها واللي رايح صح بالحفة. بقى على خير. يعطيك الصحة مروان، Merci beaucoup. مشاهدينا الكرام يعطيكم الصحة كامل قعدتوا معنا، يعطيكم الصحة la tactique تاع نهار اليوم. Merci la clique، نتلاقاو بكم ان شاء الله غدوة ان شاء الله la même heure la même chaîne سميرة تي في. Restez branchés وحنا نقول لكم bye bye TMC.